السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتعلم ان شاء الله شلون نسوي ال pop up menu. حلو، pop up menu، okay. هو بسيط ان شاء الله، ما يكون صعب. ما نحتاج وايد اشياء. راح نروح ال view controller dot h، راح نحتاج واحد one UI view بس شيء. okay، من يحتاج IP outlet UI view. okay، راح نسميه view 1. راح احتاج int نسميه draw 1 equal draw 1، بس draw 1 semicolon. نحتاج IP action، هو اللي حق ال button، نقول له IP action open. حلو، الحين ناخذ copy هذا ونروح view control dot m، نروح implementation، نسوي هني paste، نفتح semi. okay، الحين نكتب اشياء ان شاء الله بسيطة. if condition، نقول له اللي هو draw عندنا، نقول له if draw 1 equal equal 0. حلو، statement draw 1 equal 1 semicolon، نقول له UI view begin animation null. okay، وني null، وبعدين نقول له UI view set animation delay، sorry، مو delay، duration، نقول له 0.5 او تبي ثانية، عرفتك، يعني الوقت اللي تبي، عرفتك. UI view set animation delay، sorry، مو delay، get delay 0.0. okay، نقول له UI view set animation curve out، sorry، curve UI view animation curve ease out close bracket. الحين نحدد الموقع اللي نبيه يروح لل view او ال scroll او اي شيء. نقول له انا نسمي مالي view 1 dot frame equal CGRect make 0.0، sorry، 0. ال Y راح يكون مساحة ال Y هو up and down، راح نقول 400، ال width 21، يعني full screen هذا 100. نقول له UI view commit animation close bracket. الحين نقول له افتح بعد self dot view bring sub view to front، نقول له view 1. خلاص، خلصنا. الحين نسوي العكس، اذا طقيت زر مرة ثانية ابي اخفيه. نقول له نسوي copy حق هذا كله. حلو، نغير ل draw 1، view ولا draw 1، تكتب نفس هذا الاسم. حلو، ال draw مكتوبة شلون غلط، 0 مني ومني، نغير المقاس بس لتحت عشان ينزل لتحت. حلو، الحين نسوي هذا copy ونروح لل super view did load، نمسح ال comment ونكتب هذا، نسوي نفس ما هو، ونكتب هذا دريو ما شنو داروي، ايش كتبت انا، المهم equal 0 semicolon. الحين نسوي ال connection. نحتاج view و button. ال button نحطه هني، okay، open view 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 view، هذا view. okay، انت الحين شو ما تحط ال size مني راح يتغير نفس اللي كتبته ال view did load، لان هذا بس عرض من ال view did load ينفذ الامر وما له شغل مني شنو كان هني، بس عشان يرويك يعني. المهم راح اغير لونه عشان نفرق، blue. okay، نفتح ال connection، نسوي connection، نروح view 1 حق هذا وال open received action touch up inside، وعشان ال simulator، وشوي ال simulator راح يطول، عشان چي راح نوقف الفيديو وبعدين نرد لكم. okay، الحين شب عندنا ال simulator. مثل ما تلاحظون ما في شي مني. راح الحين نطق open، راح يصعد بس مسافة مضبطها. المهم راح ينزل، يصعد، ينزل. شكرا لمتابعتكم، كان معكم يوسف صالح. اتمنى انكم استمتعتوا بهذا الفيديو، ان شاء الله فاتكم. مني ما راح يطلع طبعا، مو مضبط حق ال size. اتمنى ان فاتكم. اللي عنده اي استفسار او comment او ملاحظة على اليوم، درس اليوم، يكتبها تحت بال comment، او يبي يتواصل معي بتويتر على يسالس YSYLS اللي موجود تحت مني. اللي عجبه الفيديو او يبي شروح ثانية على ال Xcode، يقول لي بالتويتر او يكتب لي بال comment، ان شاء الله ما راح اقصر معاكم. وكان معكم اخوكم يوسف الصالح، شكرا لمتابعتكم.